طبعا من المستحيل ان احنا نجمع الشعب كله في مكان واحد وناخد رأيه في امر من امور تخص الدولة، او كمان ان احنا نعمل استفتاء نطرحه على الشعب في كل الامور التي تخص الدولة، او ان احنا ناخد رأيه في اي شيء. وده لان الاستفتاءات دي بتتكلف مبالغ مالية، كمان هتاخد وقت، كمان كتير من المواطنين او بعضهم ما بيفهمش في كل الامور السياسية والقانونية اللي بتخص الدولة، فهيبقى من الصعب ان احنا نعمل الموضوع ده. فهنا تم اقتراح او تم العمل بنظام مجلس الشعب او مجلس النواب، وده بيتكون من اعضاء بينتخبهم الشعب ويكونوا ممثلين ليه، ياخدوا كل القرارات او كل القوانين يسنوها الخاصة بالدولة، ويراقبوا على الحكومة واختصاصات تانية كتير. ان شاء الله محور حلقتنا النهاردة هيتكلم عن اول سلطة في الدولة او السلطة التشريعية، واللي بتتكون من نواب مجلس الشعب او نواب البرلمان. ايه هو دور عضو مجلس النواب، وايه هي اختصاصاته، وايه هي الادوات اللي بيشتغل بيها، وايه الشروط التي يجب توافرها في عضو البرلمان، وكيف تصبح عضو في البرلمان. ودي حلقة جديدة وانا ممدوح عبد التواب، وده المرشد القانوني. علشان تبقى عضو في البرلمان لازم تكون عارف ايه هي اختصاصات البرلمان. وللبرلمان اختصاصات هامة جدا في الدولة: اقرار المعاهدات والاتفاقيات الدولية، كمان اقرار وتنفيذ الخطة العامة للدولة والموازنة العامة، وكمان اعلان حالة الحرب واعلان حالة الطوارئ. كمان من اختصاصاته تعديل الدستور. واهم اختصاصات مجلس النواب هما التشريع، يعني سن القوانين، كمان المراقبة على أعمال السلطة التنفيذية أو الرقابة على الحكومة. وفي سن التشريع وفي الرقابة على أعمال الحكومة لعضو مجلس النواب بعض الأدوات اللي بيشتغل بيها. أول أدوات عضو مجلس الشعب في تشريع القانون هي اقتراح القانون. وممكن 10 أعضاء مجلس الشعب يقترحوا قانون معين مع بعض، وهنا بيسمى مشروع القانون. ويجوز برضو لرئيس مجلس الوزراء ولرئيس الجمهورية إعداد مشاريع القوانين. ولما 10 أعضاء مجلس الشعب بيقترحوا مشروع قانون، بيتعرض على اللجان النوعية المتخصصة في المجال ده أو اللي تختص بها القانون، بيدوا موافقتهم على القانون، وبعد كده بيتعرض للمناقشة العامة. كمان يجوز لعضو واحد انه يقترح قانون، مفيش مشكلة، بس هنا بيسمى اقتراح بقانون. بس في الاول بيتم عرضه على حاجة اسمها لجنة الاقتراحات، عشان يشوفوا اقتراح القانون ده هل هو كويس وجيد من الناحية القانونية ولا لا. بعد الموافقة عليه بيسمى مشروع قانون برضه، وبيتعرض على اللجان النوعية، وبعد كده بيتعرض في المناقشة العامة. بعد مرحلة مناقشة القانون بيتم التصويت عليه في مجلس النواب، وفي حالة ان النواب وافقوا عليه بيتم عرضه او ارساله الى رئيس الجمهورية. ولازم ان رئيس الجمهورية يرد على مجلس النواب خلال 30 يوم. وفي حالة عدم رد رئيس الجمهورية هنا بيعتبر الموضوع ده موافقة ضمنية منه وبيتم اصدار القانون. اما في حالة ان رئيس الجمهورية رفض القانون خلال 30 يوم بيتم إرجاع القانون إلى مجلس النواب لمناقشته مرة أخرى والتصويت عليه مرة أخرى. وإذا وافق مجلس النواب بأغلبية ثلثي الأعضاء على القانون بيعتبر ده قانون وبيتم إصداره. واللي فات ده كان أدوات عضو مجلس النواب بالنسبة لتشريع القوانين. أما أدواته بالنسبة للمراقبة على أعمال الحكومة فهي بتبقى عدة أدوات، زي السؤال والاستجواب وطلب المناقشة وطلب الإحاطة والاقتراح برغبة. فبالنسبة للسؤال فيحق لأي أعضاء مجلس النواب أنه يوجه سؤال أو استفسار لأحد المسؤولين، يوجهه لرئيس مجلس الوزراء أو لأحد الوزراء أو أحد نوابهم، ويكون ده في دائرة اختصاصه وعمله، بيستفسر عن شيء معين في المجال بتاع الوزير أو بتاع المسؤول ده. أما بالنسبة للاستجواب فده بيبقى توجيه اتهام للمسؤول، توجيه اتهام لرئيس مجلس الوزراء
أو لأحد الوزراء أو من ينوب عنهم بخلل ما أو بتقصير معين يشوب الوزير ده. ولو تم إثبات هذا التقصير أو هذا الخلل الجسيم بعد توقيع 10 أعضاء من أعضاء مجلس النواب، يجوز سحب الثقة من الوزير أو المسؤول ده وعليه تقديم استقالته. بس نسيت أقول لحضراتكم إن قبل توجيه الاستجواب لازم يبقى موجود المستندات والأدلة التي تدعم الاستجواب ده عشان يتم عمل الاستجواب. وبالنسبة لطلب الإحاطة، هو بيان عاجل بيوجه إلى أحد المسؤولين إذا كان رئيس مجلس الوزراء أو أحد الوزراء أو نوابهم للإحاطة إن هو يحيط علمه بشيء مهم ذات أهمية كبيرة يحيط علمه بيه عشان يقدر يتصرف فيه وبسرعة. وبالنسبة لطلب المناقشة، فيحق لأعضاء مجلس النواب وال20 عضو منهم ما يقلش عن 20 عضو إن هم يتفقوا مع بعض ويعملوا طلب مناقشة لأمر معين يخص الحكومة أو يخص أحد الوزراء عشان يستوضحوا ويطرحوا الموضوع ده للمناقشة العامة ويشوفوا إيه سياسة الحكومة بالنسبة للموضوع ده وهيتصرفوا فيه إزاي. أخيرا الاقتراح برغبة، وده اقتراح أو طلب بيبقى مكتوب وبيرفق فيه مذكرة إيضاحية بتقدم أو توجه للحكومة، وده بيكون اقتراح من النائب ولازم يكون غرضه المصلحة العامة، وده بيوجه للحكومة أو أحد الوزراء برغبة النائب في إنشاء حاجة معينة في الدائرة بتاعته أو في أي مكان في الدولة، إنشاء بقى مكتب بريد، إنشاء مثلا صرف صحي جديد أو شبكة مية أو تطوير كوبري أو إنشاء أي شيء يخص دائرته أو أي مكان في الدولة. عرفنا إيه هي اختصاصات مجلس النواب وإيه أدوات عضو البرلمان. طب إيه بقى الشروط اللي لازم تتوفر في عضو البرلمان؟ بالنسبة للدستور المصري فالشروط بسيطة جدا وممكن تتوفر في أغلب الشعب المصري، إن هو يكون مصري الجنسية ويكون متمتع بالحقوق السياسية، يعني ما يكونش اتهم في قضايا مخلة بالشرف والأمانة، كمان إنه يكون أدى الخدمة العسكرية أو أعفى منها، وإن سنه ما يقلش عن 25 سنة، ويكون حاصل على الشهادة الابتدائية على الأقل التعليم الأساسي، ويكون مدرج بقواعد بيانات الناخبين. وبالنسبة لإجراءات الترشح، أول ما بيتم تحديد موعد الانتخابات الهيئة الوطنية للانتخابات بتفتح باب التقدم للترشح وبتحدد اللجان اللي حضرتك بتروح تقدم أو بتترشح من خلالها، وغالبا بتبقى في المحاكم الابتدائية التابعة للمحافظات. ولما بتروح تقدم طلب الترشح بيبقى مرفق ببعض المستندات، سيرة ذاتية لحضرتك، بتكتب شوية معلومات عن نفسك وعن تعليمك وخبرتك، كمان فيش جنائي وشهادة كشف طبي وشهادة المؤهل الدراسي، كمان شهادة تأدية الخدمة العسكرية أو الإعفاء منها، وكمان إقرار ذمة مالية لحضرتك ولأسرتك وأولادك، كمان إيصال بدفع مبلغ 10,000 جنيه بتورده في خزينة المحكمة وده على سبيل التأمين. وبتحدد حضرتك في طلب الترشح إذا كنت مستقل أو تابع لحزب معين، طبعا بيدوا لحضرتك الرمز الانتخابي، وبكده تكون انت ترشحت للانتخابات البرلمانية أو انتخابات مجلس النواب. طب حضرتك بقى عرفت اختصاصات ودور ووظيفة عضو مجلس النواب، وكمان عرفت الشروط المطلوبة والإجراءات ورحت قدمت، إزاي توصل لكرسي البرلمان؟ طبعا احنا عارفين إن مجلس النواب المصري بيتكون من الفردي والقائمة، نص الأعضاء بيجوا بالفردي ونص الأعضاء بيجوا بالقائمة. وللأسف إن عضوية مجلس البرلمان أو الفوز بكرسي بالبرلمان ما بقاش زي زمان، يعني ما بيعتمدش بشكل كبير على شعبيتك والحنكة السياسية والعمل السياسي اللي انت اشتغلته في السابق، إنما للأسف الموضوع اختلف وفي بعض الأحزاب مسيطرة على المشهد السياسي وبتحكم في الموضوع ده المال، كمان التربطات السياسية داخل الحزب الواحد أو بين بعض الأحزاب. لو حضرتك فكرت تنزل على المقعد الفردي فلازم يكون مع حضرتك مال أو جاهز ماديا، وتصرف بقى على الدعاية الانتخابية بطريقة كبيرة جدا، وتذهب إلى رؤوس العائلات في دائرتك وتتفق معهم
وتوعدهم بالمساعدات الكبيرة، وما تنساش الناس الفقراء والغلابة ان انت تديهم مساعدات، وما تنساش الكراتين. لو عملت كده بشكل كبير هتوصل لكرسي البرلمان. فلو ما فيش مال او مش مستعد ماديا فما تفكرش ان انت تنزل الانتخابات. اما بقى لو حضرتك معاك فلوس وبزيادة فما تروحش للمقعد الفردي. انت ممكن الموضوع يبقى سهل معاك على الاول، ان انت هتروح او هتتجه لبعض الاحزاب. مش شرط يكون حزب قوي موجود في الشارع، انت ممكن تروح لحزب ضعيف وتوعدهم بتمويل الحملات الانتخابية بتاعتهم، وبكده هيحطوك على رأس القوائم بتاعتهم الانتخابية او في مقدمة اختياراتهم. وكل ما تصرف اكتر كل ما تتقدم في الاختيار ويحطوك على رأس القائمة لما بيجي يتفقوا مع الاحزاب الاخرى. ومش لازم تروح لحزب قوي، لان الاحزاب القوية مش محتاجاك ولا محتاجة فلوسك للأسف، يعني لان عندهم اللي زيك، ويمكن بيتخانقوا مع اعضائهم عشان يستبعدوا بعضهم. فزي ما قلت لحضرتك روح لأي حزب، مش شرط انه يكون قوي، وكل ما تصرف اكتر هيحطوك في مقدمة القائمة بتاعتهم. وبكده اقدر اقول لحضرتك مبروك عليك كرسي البرلمان. وللأسف هي دي الحقيقة اللي لازم كلنا نصدقها. وبقول لكل اللي بيشوفني صوتك أمانة وشهادة، فما تكتمهاش، ولازم تروح تأدي الأمانة واختيار من يستحق. اختار الشخص اللي يمثلك بجد، ابعد عن المال السياسي والتوجهات، لأن ده اللي هيبقى صوتك في البرلمان، وهيسن ويشرع القوانين، وهيراقب على الحكومة ويصنع قوانين تحدد مصيرك وتشكل مستقبلك ومستقبل أولادك. ما تختارش حد ما يمثلكش، لأن مش هيعمل اللي هينفعك، هيعمل اللي على هواه هو، وهيكون ليه أغراض أخرى غير مصلحتك ومصلحة أولادك. أشكركم على حسن المشاهدة، ويا رب الخير لمصر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.